يعطيكم العافية، كيفكم؟ كيف صحتكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. رجعنا لكم فيديو جديد. هيدي السمكة طلعت معنا، هيدي السمكة سمكة الدرقنة، سمكة بتتاكل بس في لها شوكة بظهرها، شفتوها هيدي الشوكة السوداء؟ هيدي الشوكة كتير مسمة، بتطلع سم وبتأذي، بدها مستشفى. يعني إذا واحد معه حساسية قوية أو مناعته قليلة بتقتله. شوفوا شوفوا ولا شوكة، شفتوها؟ عشان هيك على طول بنخلي معنا شقفة ل شو اسمه، لنشيلها من الصنارة أحسن ما تعقصنا، لأنه عصتها كتير كتير مأذية. احفظوا شكلها منيح، هيدي السمكة بس تطلع معكم ما تدقروها بإيديكم لأنه بتأذي. يلا شوفوا السم وين هون، شفتوا كيف؟ بدنا ننتبه، هيدي السمكة بدنا ننتبه منها، ديروا بالكم. ليكوا شو حلوة، بس سمكة عن جد حلوة. رح نرد على المي، مع هيك رح نرد على المي. هيدي السمكة انتبهوا منها، سمكة سامة.